صحيح. حاسس بهيدا الفترة. موضوع الزيارات نحن موضوع حكينا صحيح. عنه بحلقات سابقه، ولكن حلو نرجع نذكر فيه. دائما الصغير بيزور الكبير. صحيح. ودائما نحكي عن زيارات عائلية الاقرب باول ايام العيد. صحيح.